Assalamu alaikum la famille, j'espère que vous allez bien. مرحبا بكم في une nouvelle vidéo de pronostic كما العادة. Les matchs ديال samedi le 15 février 2020. قبل ما نبدا لا فيديو لو بيلون ديال البارح il était presque parfait كيف ما شفتو. قاع لي برونوستيك اللي عطيت كانوا هما هداك. لا سول سوربريز اللي خرجات هي الماتش ديال تشارجي كونتر الزمالك. اي سيتي ان ماتش اللي كان يطلع اكس في الدقيقة 88. بوت ديال تشارجي ريفوزي ما فيه والو. المهم ماليناش، ماشي هذا هو الموضوع ديالنا. لاناليز البارح تي بارفيت، جيسبر ان اليوم اوسي عاوتاني نديرو اون اناليز بارفيت، وجيسبر ان لا ماجوريتي غادي يربحو. دونك ريستي معنا في هاد الفيديو اللي غادي يكونوا فيها 7 برونوستيك، 7 ماتش اي بليزيور برونوستيك. دونك فوالا لو بروغرام. 2 matchs de Première Ligue, Southampton, Burnley. 2 matchs de Bundesliga, Leipzig ou Gladbach. لا، le match ديال دوسلدورف Gladbach il est annulé حيدو. Donc un seul match de Bundesliga, un seul match de Serie A, Atlanta رايسوفا. un seul match ديال لا ليغا بارسا خيطافي. un match ديال البطولة وداد الجديدة. un match ديال الشامبيونا سويس بازل كونتر سون. فوالا لو بروميير ماتش ديالنا هو لو شوك ديال لا ليغا. Un choc sur le papier, bien sûr. Barça deuxième contre Getafe troisième. Match normalement Barça خاصة تربح فيه. Les face à face بين هاد les deux équipes. البارسا 90% ديال لي ماتش ديالها كتربحهم contre Getafe. واخا Getafe sont en top forme دابا. ils détiennent la troisième place. ولكن je les vois pas gagner le FC Barcelone ou au moins faire un nul في الكامب نو. Barça, ils ont un match contre le Real في le mois de mars يعني الشهر الجاي مبقى والو. ان ماتش غادي يكون ملعوب على البروميير بلاص. يعني دابا البارسا مخصهاش تبقى تزقل لي ماتش اللي طاح في المقلا يتقلا. البارسا خاصها تربح. خطافي جبونس با غادي دير شي حاجة كونتر البارسا. واخا البارسا ماشي في الطوب فورم ديالها، وخطافي في الطوب فورم ديالها. المهم البارسا لوجيكمون غادي تربح. قبل ما ندوز هاد الماتش هذا غنعطي فيه حتى ان اوتر برونوستيك شويه ريسكي. البارسا تماركي بلوس دو 1.5 بوت، هادي ديروها في راسكم. بور لو دوزيام ماتش لايبزيغ كونتر الفيردر بريمن. لايبزيغ ريست سور 4 ماتش سون فيكتوار، يعني 2020 دخلات عليها خايبة بزاف، عندها ان بيلون كاتاستروفيك. ils sont 3ème du classement. واخا داك لو بيلون كاتاستروفيك ils sont 3ème du classement. و إلا ربحو هاد لو ماتش غادي يوليو بروميير دو كلاسمون. واخا البايرن يكون عندها ماتش ناقص. المهم البارح دورتموند ربحاش، دونك لايبزيغ إلا بغات تفوت دورتموند عاوتاني في لي بوان خاصها تربح هاد لو ماتش. لايبزيغ ا دوميسيل ils sont très forts. ils gagnent la majorité ديال لي ماتش ديالهم، ومينيموم كيماركيو 2 بوت في كل ماتش، هادشي ا دوميسيل. Sinon, pour Bremen, ils sont pas en top forme ديالهم. Ils sont moyens, niveau عادي جدا. 4 face à face بين لايبزيغ و Werder Bremen à domicile. 4 victoires pour Leipzig avec minimum 2 buts d'écart. يعني Leipzig ils sont favoris. Logiquement غادي يربحو، و surtout غادي يماركيو 2 buts et plus. هادشي اللي بان ليا في الاناليز. Pour le troisième match ديال Southampton contre Burnley. Un match de Première Ligue, un match ديال milieu de tableau. Deux équipes qui ont le même nombre de points. Je joue maintenant 31 points. Southampton reste sur une seule victoire lors de ces 5 derniers matchs. Elle reste sur 3 défaites et un match nul. Donc, il reste sur 5 matchs sans victoire. ولكن كانوا لي ماتش صعاب. خسروا كونتر توتنهام 2 فوا، خسروا كونتر ليفربول، خسروا كونتر وولفرهامبتون. دونك كانوا عندهم دي ماتش
صعب. بور بيرنلي تا هما كان عندهم دي ماتش صعاب، قدروا يربحوا سيغتان ماتش، قدروا يتعادلوا كونتر ارسنال، قدروا يربحوا تشيلسي وليتشستر. المهم كما قلت لكم سي ان ماتش ديال اونتر دو زيكيب دو ميليو دو طابلو، ان ماتش اكيليبري. لافونتاج بور ساوثهامبتون اللي كيلعبوا كورة زوينة، اللي مشبعهم راه عارفهم كيفاش كيلعبوا. بور لو كاتريام ماتش عندنا اف سي بازل كونتر اف سي تون بازل، ماتش ديال troisième contre dernier classement. Basel joue sur une place qualificative à l'Europe. Ils sont à 5 points du premier du classement. Donc, خاصهم يربحوا ما خاصهمش يبقاو يسقطوا لي ماتش. Sur leurs 5 derniers matchs خسروا 4 matchs 4 matchs successifs هما تيخسروهم. حتى لو 5e ماتش اللي هو آخر ماتش كونتر زوريخ عاد قدروا يربحوا 4-0، يعني عاد بحال هزوا راسهم شوية. هاد لو ماتش هذا لوجيكمون بازل ما غتزقلش لو ماتش، غادي ماركيو 2 بوت او بلوس. ولا فاس ا فاس بين هاد لي دو زيكيب ديما ديما تيكون بلوس دو 2 بوت، و اف سي بازل تيكون عندها لافونتاج. دونك بلا فلسفة بلا والو اف سي بازل رابحة و تماركي بلوس دو 2 بوت. ماتش ديال اتلانتا كونتر روما. روما elle reste sur 4 matchs sans victoire. Pour l'Atlanta, c'est la meilleure équipe ou la meilleure attaque de Serie A. Les deux équipes jouent pour une place qualificative Champions League. Les deux équipes ont une attaque مزيانة، عندهم une défense très moyenne، surtout Roma كيتماركو عليها بزاف. Atlanta حتى هي la défense ديالها n'est pas top du top. Donc les deux équipes sont capables de marquer. Offensivement ils sont bons ولكن défensivement ils sont moyens. ماتش ديال نورمالمون ديال البوت. روما تقد دير لا سوربريز في لو ماتش وما تخسرش، و تقد تماركي بلوس دو بوت او بلوس. المهم هذا سي ان بتي برونوستيك بور لو فان، يعني ان بتي ماتش مغامرة. لافون ديرنيير ماتش ليفربول كونتر نورويتش. ليفربول كلشي عارف هاد لا سيزون كي دايرة، اي فرقة طاحش في المقلة كتشغلها، اي فرقة لعبات ضدها كتربحها. مازال ما خسراتش اوكان ماتش. الفرق بينها وبين الدوزيام اللي هما مانشستر سيتي 23 بوان، يعني هربوا عليهم بزاف. ليفربول عندهم ان ماتش ديال الشامبيونز ليغ نهار الثلاث كونتر اتلتيكو مدريد، دونك عندهم ان ديبلاسمون على اسبان. لو ديبلاسمون كلوب يقد يبدا يرتاح شويه ديال لي جوار. ساديو ماني il n'est pas il est incertain، محلوش غادي يلعب غدا. كلوب يقد يلعب هاد الماتش هذا ترونكيلمون، ما يغامرش فيه بزاف. النيفو ديال لو ماتش ولا لو ريتم دو ماتش يقد يكون طايح. جو لي فوا با سو دوني افون حيت كيما قلت لكم ضامنين تقريبا بريمير ليغ. كلوب يقد يطورني ليفيكتيف، يقد ما يدخلش ليكيب تيب كامله. دونك بور لي فاس ا فاس ديال ليفربول كونتر نورويتش، بيان سور نورويتش اللي مدخلات لو ماتش. سور لي 5 فاس ا فاس بين نورويتش و ليفربول، 4 ماتش نورويتش كتقد تماركي على ليفربول. دونك نورويتش ا دوميسيل تيماركيو كونتر ليفربول، قادين يماركيو هاد لو ماتش هذا واخا هما يسون ريليغابل و يسون ديرني دو كلاسمون. بور لا فيغتي جو لي فوا فير ان غون ماتش ويقدروا يماركيو على ليفربول وتخرج ليفربول بنو كلين شيت. ديرني ماتش الوداد كونتر الدفاع الحسني الجديدي. الوداد بروميير دو كلاسمون، لعب على البطولة. الدفاع الجديدي ايكيب دو ميليو طابلو. ديما كنعرفو لي ماتش بين الوداد والدفاع تيكونوا دي ماتش اوفير، تيكونوا فيهم البيوت. الوداد يلا تعادلات الدرنيير ماتش كونتر الفوس ا دوميسيل نيت. دونك هاد الماتش هذا لوجيكمون خاصهم يلعبوا كورة، خاصهم يربحوا باش ياسبيريو يبقاو في لا بروميير بلاص. الدفاع الحسني الجديدي سي اون ايكيب كي جو او بالون، عندها ان جو اوفير مكترجعش للور. دونك لوجيكمون غيتماركاو بلوس دو بوت. و في لي فاس ا فاس بين هاد لي دو زيكيب لا ماجوريتي دي ماتش كيطلعو بلوس دو 1,5 بوت، يعني 2 بوت. دونك فوالا لا فامي، عندكم 7 ماتش، عندكم بلوس كو 10 برونوستيك. وي بلوس كو 10 برونوستيك. كاين دي برونوستيك فيابل لوجيك،
كاين دي برونوستيك فيهم شوية المغامرة. نتوما ضربو قيسو لعبو داكشي لي بان ليكم. لي دو بروميي ماتش لوجيكمون هما لا باز ديال هاد الويكاند ديال هاد السامدي هدا اي سون فيابل. بور لي بتيت ميز هانتوما عندكم بزاف ديال شوا اختاروا اللي بغيتو. بيان سور لي برونوستيك مغاديش يدخلو كاملين حيت مكنعلموش الغيب، هادي سي اون اناليز. جيسبر ان لو طو دو ريوسيت يكون طالع. ميرسي بور لو فيزيوناج، ميرسي وصلتو لهاد لابارتي هادي. جيسبر ان اللي لعب غادي يربح. جيسبر ان لو طو دو ريوسيت كيما قلت غادي يكون طالع بزاف. ما تنساوش تابوناو عنا في انستغرام زيد فاكتوري، فيسبوك زيد. واللي بغا يدخل معنا لو جروب في اي بي صيفط لي ان ميساج اون بريفي سور انستغرام. اي سورتو بغيت ان ماكسيموم دو لايك لا فيديو. وما تنساوش تشاركوا في لا كومبيتيسيون لو كونكور ديال لو ميور مان تيبستر. خليو لي اون كومونتير لي ميور برونوستيك ديالكم. يلا ميرسي انكور اون فوا لا فامي، و جيسبر اننا غادي نسمعو النكاح.